سلام البنات، كنت خرجت وبغيت نديكم معايا كيفاش حطونا وتدوا افكار لصحاب العمرة. هنايا كي دخلنا حطونا هذا التمر، مشكلة تاع التمر مع ماء زمزم واللبن كيما راكم تشوفوا، يعني علامة دوك مشكلة تاع التمر. من بعد قعدنا شوية حطونا الطعام كيما راكم تشوفوا، الله يبارك، وتشين السلطة تاع الطعام، يعني ما شاء الله. ومن بعد كينا حطونا هكا العشويه. بغيت نوريكم les modèles تاع les gâteaux اللي حطوهم هنا كما يعني كل شيء ما شاء الله. انا عجبني بعد هذا الكاطو بزاف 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 بنين. وحطوا هذا تاع هذا الكاناج تاع عمره مقبولة، وحطوا هكا بجاويه مقروط بريستيج، يعني القريوش. حطوا هذا الموديل تاني من الكاطو، وحطوا تاني المخبز، مخبز هاك كما راكم تشوفوا. وانا يديت في يدي هذا، خدمت لهم هاد ال gâteau sablé prestige، يعني جاتني مليح. وهنايا عند مرت خالي، يعني راحوا مع بعض. هنا يشوفوا شو حاطت لنا هادو les modèles تاع الكاطو، وحاطت لنا كيما هكا بحلاوه تاني هي مقروط بريستيج قريوش، يعني ما شاء الله. تاني هي شوفوا لي هكا les gâteaux، حطت هذوك الكعيكعات، وانا يديت في يدي هذا. وهذا ما كان، ديروا لي j'aime la vidéo، بغيت نوريكم افكار تاع les gâteaux، والى اللقاء.